بهذا الفيديو إن شاء الله بدنا نتعلم كيف نرسم مخطط كامل على الأوتوكاد من الصفر. خليكم معنا. أهلا وسهلا فيكم من جديد. طبعا زي ما حكينا لكم في بداية الفيديو بدنا نتعلم كيف نرسم مخطط كامل 2D على برنامج الأوتوكاد من الصفر. يعني بالبداية رح نبلش باليونتس. اليونتس بدنا نجهز اللي هي الوحدات اللي بدنا نرسم فيها للمخطط، سواء كانت بالسنتيمتر أو المتر أو الإنش أو أيا كانت الوحدات. والشيء الثاني اللي بدنا نجهزه اللي هو اللايرز اللي هي الطبقات اللي أنا بدي أشتغل فيها كل شكل لحال. يعني أنا راح أرسم الويندوز لحال، دورز لحال، الجدران لحال، راح أعملها بلايرات كل شيء لحال. والشيء الثالث طبعا لازم نضبط الأو سناب علشان أتأكد أنا إنه كل خط متلاحم مع الخط، ونهاية كل خط متلاحم مع نهاية الخط أو الإند بوينت أو الميد بوينت. طبعا كله هذا راح الآن نشتغل عليه ونجهز ورقة العمل عندنا بالأوتوكاد. من غير ما نطول عليك وخلينا ننتقل للأوتوكاد. طيب في البداية زي ما حكينا بدنا نبدأ بتجهيز ورقة العمل اللي عندنا. وأول إشي راح نعمله هو إنه نعمل يونتس، ومنحدد طبعا المتر، بنحدد المتر، بنعمل أوكي. الآن طبعا بنحدد اللايرز اللي بدنا نشتغل عليها. طبعا الرسمة أنا راح أكون حاططها بصندوق الوصف PDF، راح تكون صورة بصندوق الوصف PDF. طبعا زي ما حكينا بدنا نعمل اللايرز أو الطبقات. نعمل أول لايرز بنسميه ويندو، نعمل كمان لاير بنسميه دورز، نعمل كمان لاير بنسميه dimension، نعمل كمان لاير بنسميه هاتش أو التهشير، هاتش أو التهشير. وبنبلش طبعا نعطي كل هاتش لون أو كل لاير لون. مش شرط لون محدد، أي لون عادي. تمام. الآن بعد ما أنا ضبطت اليونتس ضبطت اللايرز، نيجي للأو سناب. الأو سناب واللي هي اختصارها F3 أو F3. زي ما أنتم ملاحظين تحت بالشريط موجود عندنا الأو سناب أو الأوبجكت سناب. لو كبسنا F3 راح تلاقوا إنها تفعلت عندي أو ضغط عندي اللي هي الأو سناب، ولو كبست F3 تختفي عندي. الآن عشان أنا أختار الشيء اللي أنا بدي إياه بعمل رايت كليك، بختار سيتنج، بختار الأو سناب اللي أنا بدي إياه أو اللي بدي إياها، يعني علشان تمسك لي كل نقطة اللي أنا بدي إياها، علشان تقدر ما يكون الخط طالع معك، يكون ماسك نهاية الخط. فأنا بدي الإند بوينت والميد بوينت، انترسكشن والإكستنشن. نعمل أوكي. بعد ما جهزنا طبعا ورقة العمل عندنا، الآن بنبلش رسم بالأوتوكاد. نعمل بي لاين بداية، بختار نقطة، بنعمل 15.8. زي ما انتم ملاحظين رسم لي إياها بكل سهولة. بعد ما رسمنا الخط الأول الآن بننزل لتحت 12.8، بعدين بنرجع 15.8 وبنعمل كلوز. تمام. الآن أنا هيك رسمت مربع أو الشكل اللي راح أبلش أشتغل عليه. الآن بنعمل سماكة الجدار واللي هي offset، راح نعملها 0.3. طبعا offset اتعلمنا ايش بيعمل مسافة بين الخط والخط. تمام. الآن بعد ما عملنا احنا الجدار او بعد ما عملنا الاوفست، الآن بنبلش نرسم غرفة غرفة. فأنا راح اختار بي لاين
بحط المؤشر عند الاند بوينت اللي هي اللي اخترناها من الاو سناب، بنزل عبال ما يبين معي الاكس، بعدين بحط الرقم اللي انا بدي اياه 4.5. بعدين بروح على اليمين نعمل 4، بعدين بنسكر، نعمل تريم، رايت كليك، بقطع الخطوط اللي زيادة، وبنعمل اوفست لإلها، اوفست 15. تمام، أنا هيك الآن رسمت أول غرفة عندي. بروح بنتقل للغرفة اللي بعدها 2.1، بعمل بي لاين، بحدد النقطة، بمشي شوي على الخط قبل ما يبين معي الإكس، بعمل 2.1، بعمل انتر، بنزل لتحت 2.4، بعمل انتر وبسكر، بعمل تريم، رايت كليك، بحذف الخطوط الزيادة، بعدين بعمل اوفست اللي هي سمكة الخط راح تكون 15، أو الجدران الداخلية دائما بتكون تقريبا 15، والجدران الخارجية بتكون 30. الآن نرجع نعمل بي لاين، بحط النقطة من أول خط، بعدين بمشي شوي، بكبس 3.8 85، بعدين بنزل لتحت نعمل 4.5، وعلشان أوصلها مع نهاية الخط بحط الماوس على الخط، بنزل عبال ما يعطيني التقاطع زي ما احنا شايفين وبسكر. الآن بنعمل اوفست 15 طبعا. تمام، الآن بضل عندنا غرفتين من من الجهة العلوية، بنعمل بي لاين كمان مرة، بحط أو بحدد من نقطة، بمشي شوي، بعدين بعمل 2.65، بعدين بننزل 1.7 وبنسكر، نعمل تريم، رايت كليك، بشيل الزوايد، نعمل اوفست 15. الآن لازم بما إنه أنا اشتغلت على القياسات الصحيحة، لازم يعطيني آخر خط يكون مترين، زي ما احنا ملاحظين أعطاني إياها مترين 100%. الآن بنعمل extension، أو قبل ما بنعمل extension هذول الخطين زي ما احنا ملاحظين متصلات مع بعض، فأنا بحاجة إني أعملهم explode، بعدين بعمل extend. هيك أنا قدرت أوصل الخطين، فصلت الخطوط هاي عن بعض، بعدين عملنا extend. الآن بننتقل للجهة اللي تحت اللي هي 5.5 راح تكون، نعمل بي لاين، بنحدد نقطة، بننزل شوي لتحت، نعمل 5.5، بعدين بنروح جهة الشمال بنعمل 4.8، بنسكر، بعدين اوفست، نعمل انتر 15. زي ما احنا ملاحظين أنا بلشت برسم بغرفة غرفة بكل سهولة، القياسات موجودة عندي، كل شيء متوفر عندي، وكل اللي علي بس إني أحدد كل نقطة وأرسمها على حسب القياس تبعها. الآن بما إن إحنا رسمنا الخطين، راح يكون نهاية الخطين اللي تحت المفترض إنها 4.7. لو جينا نعمل دايمنشن ونشوف راح تكون 4.7. تمام.
هيك بلش يبين معنا المخطط، أو تقريبا خلصنا المخطط. بضل عندنا طبعا اللي هي الدرج، جهة الدرج بضل عندنا. عشان نرسم الدرج بكل سهولة نعمل بي لاين، ونعمل بنحدد نقطة، نمشي شوي، بكبس 1 متر علشان أحدد أول نقطة للدرج. بعدين بوصلها، بعمل لاين، بعدين ترم، بقص طبعا أو بمسح الزوائد. بعدين طبعا المعروف بالدرج أو سطح الدرج راح يكون 30، فأنا بعمل offset، نعمل 30. تمام. طبعا في دايما بيكون في خط متقطع، والخط المتقطع هاي اللي هي بتكون المساحة، مساحة الداخلية، الرخام بيكون طالع إشي بسيط لبرا، والطرف الدرج بيكون داخل إشي بسيط لجوا. فلذلك أي إشي مش مبين عنا لازم نعمله بخط متقطع. نعمل offset 30 سم على عدد الدرجات. طبعا كم عدد الدرجات عنا؟ عنا 6 درجات، فإحنا عملنا أول درجة، بعدين بنعمل هيك 2 3 4 5، هاي 6. تمام. الآن بنعمل بي لاين من الميد بوينت، بعدين ترم، بعدين بعمل offset فلتكن 5 ملي إلى 5 ملي. تمام. ونعملها سماكة 2 سنتي. الآن بنعمل ترم، نمسح كل الخطوط الداخلية، وبنمسح الخط المنتصف اللي أنا عملته علشان أعمل الدربزين. بنعمل كمان مرة ترم علشان أمسح جميع الخطوط اللي داخلة في الدربزين. تمام. الآن مثل ما احنا ملاحظين راح تكون الدربزين ماسكة مع الدربزين الثاني، فأنا مرة ثانية راح أكون عامل بي لاين، وبوصل، بعمل 0.02، بنزل لتحت، أو بعمل كنترول زد، بختار من هون قبل ما يبين لي الخط الأزرق، بوصلها. بعدين بنعمل كمان لاين، نوصل خطين مع بعض، نعمل ترم، هيك زي ما احنا ملاحظين بلش الدرج يبين عندي. ولكن زي ما احنا حكينا، ولكن في عنا اللي هي الخطوط المتقطعة، والخطوط المتقطعة هاي علشان نقدر نعملها لازم نعمل offset. نعمل offset 0.02. تمام. 2 سنتي. تمام. الآن هذا الخط زي ما احنا حكينا، هذا الخط راح يكون متقطع، فأنا بكبس عليه، بعدين بروح على باي لاير، بختار الأذرز. زي ما احنا شايفين عندنا هون continue، فأنا بعمل لود، نختار الخط المتقطع -5، نحدد عليه، بنحط كرنت، نحط اوكي. الآن أنا لو كبست عليه واخترت من الباي لاير داش، راح يتحول عندي إلى خط متقطع. وهكذا طبعا نعمل offset. أنا راح أعمل طبعا offset لكل الدرجات، وأعملهم كلهم مرة واحدة خط متقطع.
بمسح طبعا هذول الخطين لأنهم ما راح يبينوا معنا في الدرج، لأنه راح يكون في عندي خط القطع من الدرج، راح يكون في عنا خط قطع للدرج. تمام، هيك احنا طبعا خلصنا الجزء الأول من الفيديو واللي هو رسم المخطط. استنونا بالجزء الثاني واللي هي راح تكون عبارة عن وضع الأبواب مع الهاتش والنوافذ وكل شيء. نشوفكم بالفيديو اللي جاي. سلام.